شوف انت عايز اعمله لك ازاي، اشويه لك ولا اعمله لك سنجارة؟ انا بعمل سنجارة حلوة قوي. انت عندك هنا بتشوي هنا؟ بشوي عندي فرن اهو. اه وبشوي وبعمل سمك سنجاري وبنوصل طلبات. فاللي انت عايزه، شوف انت عايز ايه، انت عايز تاكله ازاي. عايز اعمله لك سنجارة اعمله لك. وعندي رز على فكرة، اعمل لك شوية رز واعمل لك شوية سلطة وتاكل احلى اكل. مش مبرر يا حبيبي، اشويه لك. خلاص ماشي اي حاجه. ماشي. طب استنى بس، قبل عايز اقول لك على حاجه واحده بس. انت اسمك اتفضل. ايه؟ ام مصطفى ابو ام مصطفى او ام شيماء عادي، انا معايا يعني، أيوة. ربنا يخلي. انا لابس شنطه، الشنطه ده فيها موبايل. ايوه. بص كده. ده ايه؟ انا بصور على فكره عشان بس. ايوه. صور ايه بقى؟ بصور تجارب اجتماعيه على الفيسبوك وكده. ايوه. في مشكله في اي حاجه؟ طب افهمك في ثانيه واحده. اتفضل. ثانيه واحده. انت ليه عملت معايا كده؟ يعني عادي عملت معاك كده ايه؟ اي حد لازم يشوف اي حد محتاج.